بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في هذا الفيديو. إن شاء الله غادي نشرح إكزرسيس 2 يعني اللي متعلق بالموجات في الامتحانات التجريبية رقم 1 لسنة 2021. أولا نقراو هذا التمرين. L'échographie est une technique de imagerie médicale utilisant les ondes ultrasonores. Cet exercice se propose de déterminer l'épaisseur d'une fouilletue d'une femme enceinte grâce à l'échographie. Une sonde d'un appareil d'échographie posée sur le ventre d'une femme enceinte. الفام enceinte هي المرأة الحاملة. On voit à un instant de date égale 0 les ondes ultrasonores vers le foyer. La figure 1, l'onde ultrasonore se propage dans le corps de la femme enceinte avec une célérité V. Puis, si on réfléchit chaque fois qu'elle change de milieu de propagation, les sonorofléchis sont détectés par le sonde. Alors, les données اللي on considère que la célérité des ondes ultrasonores dans le corps humain est V égale 1540 mètres par seconde. Première question, choisie parmi les propositions suivantes l'affirmation juste. إذا عطاونا ثلاثة الاختيارات وغادي نختاروا الصحيحة. السؤال الأول: Une onde ultrasonore peut se propager dans un milieu matériel, dans le vide, dans un milieu matériel et dans le vide. Alors, هنايا اش غادي نديرو؟ كما كنعرفوا حنايا بان لي زوند التراسونور سو بروباج دون ان ميليو ماتيريال، يعني ضروري يكون عندنا ميليو ماتيريال باش ينتشروا هاد لي زوند سونور. دونك هذا الاجابه الصحيحه هي السؤال رقم 1 السؤال رقم 2: Dans un milieu non dispersif, la célérité de l'onde dépend à sa fréquence. La célérité de l'onde ne dépend pas de sa fréquence. La longueur d'onde d'une onde dépend de sa fréquence. إذا هنايا un milieu non dispersif يعني غير مبدل. إذا هنايا نمشي تنقولوا بأن un milieu non dispersif ملي تيكون عندنا la célérité de l'onde ne dépend pas de sa fréquence. يعني الإجابة الصحيحة هي B. يعني غادي نديرو علامة على B. الآن غادي نمشيو للسؤال رقم 2. Le oscillogramme de la figure 2 représente les deux signaux réfléchis captés par la sonde. On note T1 et T2 les dates auxquelles la sonde reçoit respectivement la première et la seconde signal. Première question, explique pourquoi la date T2 est supérieure à la date T1. إذا هنايا غادي نشرحوا لي علاش هاد لا دات T2 أكبر من لا دات T1. لاحظوا معايا T1 كتساوي 100 ميكروسكوند و T2 كتساوي 180 ميكروسكوند. غادي نشرحوا علاش ولا غادي نبينوا علاش T2 أكبر من T1. الوغ بالنسبة للسؤال جوج واحد، إذا غادي نبينوا بأن علاش T2 أكبر من T1، يعني غنبينوا بأن T2 أكبر من T1. خصنا نبينوا هادي. الوغ كما كتلاحظوا هنايا أن المسافة يعني في اللحظة T1 كيكون عندنا كتقطع عندنا الموجة جوج ديال D1، لأن كتمشي وكترجع عاد كنسجلوها. ثم في T2 كيكون عندنا جوج ديال D1 بلس D2، لأن عندكم داير بحال هكا وعندنا هذا هو الجنين. دونك عندنا D2 هنايا، عندنا هنايا D1 وعندنا هنايا لا سوند. بالنسبة لهاد المسافة من هنا حتى لهنا غيكون لي عندنا هو D1 بلس D2. باش في اللحظة T1 هادي كاملة اللحظة T1 ملي غادي تقطع لينا هاد المسافة هادي كاملة، يعني خصها تجي وكترجع يعني جوج ديال المرات. دونك غيكون عندنا في T2 D1 بلس D2 وعندنا هاد لا ديستونس هادي كبر من هادي. دونك عندنا جوج D1 بلس D2 supérieur à 2 D1، يعني غيكون كبر منه. وكما ان عندنا نفس السرعه يعني ما كتغيرش السرعه ديال الموجه، الوغ نقدر نديفيزيو هذه على في. دونك دي 1 بلس دي 2 supérieur à 2 D1.
دونك نقدر نديفيزيوها على في، هادي على في. الوغ شنو هي هادي؟ شنو هي لا ديستونس على في؟ هادي هي تي 2 سوبيريور ا تي 1، هذه هي تي 1، تي 2 سوبيريور ا تي 1. دونك هذا هو مطلوب. علاش؟ لان لا فيتيس اي كونستونت. هنا نكتب بان لا فيتيس اي كونستونت. او غادي نمشيو الان للسؤال رقم سؤال رقم جوج. exprimer la distance d1 en fonction de t1 et v la vitesse. دونك هنا السؤال رقم جوج. غادي نقلبوا على دي 1 عفوا دي 1 en fonction de v et t1. alors on a v égale 2 d1 sur t1. هذا كيعني غنخرجوا هذه دي 1، يعني كيعني جوج ديال دي 1 غادي تساوي في فوا تي 1. هذا كيعني بان دي 1 ايكال في تي 1 سور 2. دونك هذه هي العلاقه المطلوبه. ثم غادي نمشيو للسؤال الاخير في لي زونت. ديتيرميني ليبيسور دي 2 دو فوتو. الوغ باش نبينوا باش نحسبوا هاد دي 2، السؤال جوج 3 خصنا نحسبوا دي 2. اذا كما كنعرفوا قلنا لا فيتيس ما كتغيرش دائما، لا فيتيس في ما كتغيرش. في هي المسافه جوج دي 2، جوج ديال دي 2 ف تي 2 ناقص تي 1، يعني على دلتا تي 2 ناقص تي 1. الوغ شنو يكون عندنا هنايا؟ غيكون عندنا جوج ديال تي 2 غادي يساوي في فوا تي 2 ناقص تي 1. غنخرجوا هاد جوج ديال تي، ثم غادي نخرجوا هذه تي 2. دونك تي 2 غادي يساوي في عامل تي 2 ناقص تي 1 سور 2. وغنديروا لابليكاسيون نيميريك. بالنسبه لا فيتاس راه عطاوها لكم هي 1540، وعطاوكم بالنسبه لتي 2 هي عطاوها لكم هي 180. غنضربها في 10 أس ناقص 6 لان عندنا ميكرو سكوند، ناقص 100 تي 1 عطاوها لكم في 10 أس ناقص 6، دائما 10 أس ناقص 6 مقسومه على جوج. وغنستعملوا كالكول. دونك غادي نديروا 1540 غنضربوها في 180 نضربها في 10 أس ناقص 6 ناقص 100 نضربها في 10 أس ناقص 6 مقسومة على جوج. دونك غادي نلقاو هي 0.616 و بيان 0.61. نقدر ناخدو غير جوج الارقام. 0.061 الوحده هي المتر. هذه هي دي دو المطلوبه. دونك هذا هو التمرين ديال لي زوند ديال هذا الامتحان التجريبي. والسلام عليكم ورحمه الله.